انت مخبي سر كبير يتعلق بالصحة نتاعك. اخر لقاء مع الطبيب نتاعك، الطبيب ياكد لك انه ما عادش عندك الحق تشطح، عطاك عام، قال لك تبطل شطيح. Maximum عام، عام، حاجة كيما هذه برجولي. قبل عرسك ما كان فما حتى شيء يوحي بالزواج. في شهر راهو تقرر الخطبة والعرس في شهر. هاني اول مرة نحكي، انا ما حنيتش، ما عملتش حنة انا. ما عنديش خلاف مع الهادي القمري. هاو يجبد فيك. علاه؟ ما عنده ما يعمل. منصف المزغني يشد القصيدة يبدا يملغص فيها. يملغص ما ملغصهاش. سألك علاش تحب تضحك عليك الناس وانت شاعر كبير؟ قولوا بارك الله فيك، نحب نضحك الناس، ما عنده ما يعمل. شنو حالتك المدنية زهرة فارس؟ يعطيك الدنيا ان شاء الله. عندك الجرأة تورينا بطاقة التعريف نتاعك؟ هذاك اللي مازال. هاي وريها ترى، وريها الهيتي. ما نبردلكش قلبك. وريها الهيتي. تهنى. جيبوا لها بطاقة تعريفها. زهرة فارس علاش تخبي طلاقك اللي حتى واحد ما يعرفه، حتى القراب منك؟ علاش تخبي اللي انت عرست 3 شهور اكاهو ومن بعد طلقت؟ زهرة احكي لنا على الخليجي اللي شافك في restaurant في باريس عاملة روحك مريم فارس، جاي نحى المنقلة من يده وعطاها لك وقال لك لأحلى عيون مريم فارس، وانت بالطبيعة ما كنتش من العكسين وبكل ثقة في النفس قلت له الله يخلي لي اياك وخذيت الهدية. اي انا شنو ذنبي كي انا نبدا نمشي في الشارع والناس تخيني مريم فارس؟ جاب لك رولكس. نحاه من يده. وقتها تربيتك واخلاقك قالت لك خذ الهدية وقل له عايشك. كان كتب وكان كتب، كان نعرس باللي نحب، فزع الدنيا والعالم ونحشيلي ب7 محارم. كنت حاضر في قمة الفرنكوفونية، من هو رشدي بالقاسمي حتى يكون موجود في قمة رسمية بمثل هذه الضخامة؟ انا ندخل ال devises للبلاد هذه، يخلصوا فيا بال devises وكل شيء يدخل لي بال devises. عرضك في شغل اي ممنوع على الصغار. ممنوع على الصغار، لا لا ممنوع على الصغار، ممنوع على فئات اخرى زاد. برشا بذخ في العرس نتاعك تاع ذوما 200-300 مليون. زوجي حاضر للزواج من الصيف، شيخ البجعه وما ادراك، بجعه تونسي لازم يكون يصرف مالا ليه وصرف. عملت عملية تجميل قبل العرس؟ نحي المكياج تشوف وجه اخر. هل تعتبر les rappeurs هما شعراء العصر الجديد؟ نعم، وانا نحلم نكتب للراب. قلت صابر الرباعي الصفاقس التونسي وعامل نفسه كفنان شرقي مستورد قادم الى تونس. ولطفي بوشناق ما كتبتلوش؟ ما طلبنيش، ومرة قريت له قصيدة وكأني ما قريت له حتى شيء. وقلت للنحلة أنا أحب العسل، وقلت لبائع العسل أنا أكره خلط العسل بالسكر، وقلت لرب العالمين أنا أحب الدين، وقلت لرجل الدين أنا أكره خلط الدين بالسياسة. زينة القصرينية قالت كان نهار من نهارات راجلي شد صحيح وقال لي باش ناخذ زهرة نقبل بها ذرة. كان جات فنانة أخرى تكلمت عليها هكاكا، أنا نقدم بها قضية استعجالية في هتك الأعراض، لأنه أنا خط أحمر. العدو هاي نتاع حركة النهضة يناسب حركة النهضة، مبروك عليكم. أنا أختي تزوجت من حد من حركة النهضة، باش نولي أنا صهرت ونسبت حركة النهضة ووريت منافق معناها. شطحت في عرس أختك؟ أكيد. غطاو وجوههم ولا لا؟ لا. ما نلقاش خير منه، قلت لك إنسان شافني في أسوأ حالاتي. أنت قلت له نحبك ونحب نرتبط بك ولا هو اللي بادر؟ يه شومي أنا نقول له عنا عيب. محلى جدك محلى جدك ولا عاجبني، محلى جدك. تتفرجوا في فكرة سامي الفهري في سهرية كل سبت مع 8:45 على قناة الحوار التونسي.